سلام البنات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في ماشين يوتيوب لينا لايف ستايل. شرفتوني، مرحبا بكم في القناة تاعي. حبيت نقولكم راني جايتكم بدي فيديو جدد. على بالي طولت عليكم لا ديرنيير فوا، لا غالب الظروف، ما كاش الوقت مع ذراري الخدمه، ما قدرتش ندير دي فيديو. اليوم قلت علاش ما بروفيتيش لوكازيون. خملت الصالون تاعي، قلت نديرلكم ان فيديو، نديرلكم اون تورني في الصالون تاعي، صالون تور. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. قبل ما نبدا لا فيديو، قبل ما نبدا نهضر نوريلكم، على بالي كاين بزاف بنات راهم يشوفوا في لا فيديو هذه ما عندهمش دار، كاين شي بنات اللي راهم كاريين. نقولهم ان شاء الله ربي يفرج على كل وحده مغبونه، ان شاء الله كل وحده ربي يعطيها مش ما راهي متمنيه، ان شاء الله يا ربي. والصبر جميل، الصبر هو مفتاح الفرج البنات، ما كاش اللي لقاها من نهارو لقاها واجده، لقى كلش عنده. بالصبر وبالتعاون، المراه تخدم الراجل يخدم، ويا ربي لا لحقو ما نكذبوش على رواحنا، المعيشه هي غاليه. وحده ما لازمش دير ثاني لا بريسيون راجلها، كلش هو غالي، نتعاونوا في هذه الدنيا. لو كوبل هذا هو يتعاون، المراه اللي خدامه تعاون مع راجلها ويديروا ان بوت، سوا دار سوا طلوبين، سوا المراه اللي ماشي خدامه قاعده في الدار ثاني ماشي دير يديها على خدها وتبقى غير تشوف ايه هذيك عندها، ايه هذيك دارت، ايه هذيك شوفي كيفاش. كل واحد وظروفه، ماشي تشوفوا في لي فيديو وحده عايشه عندها صالون شباب ولا دار شابه ولا هذه راهي عايشه لا بيلفي، ماهيش عايشه لا بيلفي. كل واحد وظروفه في هذه الدنيا، كل واحد ربي عطالو حاجه ونحالو حاجه. انسان يقول الحمد لله على الصحه، باسكو الصحه هي الصح. لا ربي نحالك صحتك، ما عندك ما ديري لا بالدار لا بالدراهم لا بالطلوبين لا بوالو. وثانيا نقدم نصيحه ليكم خواتاتي اللي قاعده في الدار، ماشي تبقى غير قاعده مقابله لا تيلي، تعاون راجلها. تعاونوا، كاين اللي يديروا دي صالي، كاين اللي يخيطوا، كاين اللي يديروا اونغلوغي، غير من ديارهم راهم يخدموا البنات، غير من ديارهم. وحده تخدم، رزق الحلال ماشي رزق الحلال حاجه مليحه. ووحده تسترزق من دارها قادرة تسترزق. كاين مشاريع مصغرة، كاين اللي راهم يديروا بسبوسة ويبيعوا، يديروا لي صالي ويبيعوا لي كافيتيريا، يبيعوا لي بيتزيريا، كاين اللي يديروا محاجم ماشي عيب. المهم وحده ترفد روحها وتعاون راجلها وتعاون روحها وتعاون دارها، باسكو كلش راح يولي ليها. هذا ما كان وحده تصبر وتشد في ربي سبحانه، ما تحسدش. واحد ينحي الحسد والغل من قلبه، يتمنى ربي كي يشوف. انا وحده كي نشوف ناس عندهم حاجات خير مني نقولوا يا ربي اعطيني من واش عطيتهم. اتمنى يا ربي يعطيكم واش عطاهم. زيني نيتك وخلي قلبك صافي، والله غير ربي سبحانه حيعطيك كلش في هذه الدنيا، وكل واحد ونصيبه، كل واحد ومكتوبه في هذه الدنيا. هذه هي البنات، هذه النصيحة اللي حبيت نوجهها لكم. وحده تتكل على ذراحها وتتكل على روحها، ما تتكل على حتى واحد يديرلها في هذه الدنيا. كيما كنتو تشوفوا البنات، انا الصالون تاعي هذا ما نكذبش عليكم، انا الصالون ما نقعدش فيه. صالون عندي لا شومبر تاعي، لا شومبر تاع الدراري، وعندنا بيت قعاد. صافي الصالون ما نفتحوش، نفتحو من سمانه لسمانه باش نقيه، نمسح لا بوسيير وكامل نخملو. هذه مره جي بروفيتي لوكازيون باش نبارطاجي معاكم. صافي انا الصالون تاعي توجور نقي، سوا غير نمسح لا بوسيير ولا غبره ولا رتيله ولا كاش حاجه، هذا ما كان وجوزتو نشافه خفيفه يبقى لاباس به. وثاني بنات نصيحه نعطيها لكم، راكو تشوفوا المبل انا اللي عندي هذا جاي جوغ زجاج. هذا المبل دائما قبل ما تمسحوه جوزوا بشيفونه ناشفه، ومن بعد باش تعاودوا انا نمسح بهذاك امير بالملتي سيرفاس. نمسح به كي تجوزوا بشيفونه ناشفه، من بعد تجوزوا بالبرودوي تاعكم ما يبقاولكمش واحد الحبيبات ولا يبقى لكم محرحر، باسكو هذا المبل جاي كزجاج. لو كان تمسحوا ديراكتومون فوق ما قبل ما تجوزوا الشيفونه ناشفه تنحوا هذاك الغبار راح يبقى لكم محرحر. انا توجور نجوز شيفونه ناشفه ومن بعد نعاود بالبوتشامو تاعي وندير البرودوي اللي عندي. انا نستعمل هذا امير ملتي سيرفاس جاي ترونسبارون داخل، يعني وريته لكم. نجوس به كامل على القش تاعي كما راكم تشوفوا هكا. نجوز به ما مع الزجاج، نمسح كامل بها لي سيرفاس تاعي. هذا ما كان كما راكم تشوفوا هكا. بديت نحيت كامل من البايو
لا ديكو اللي حطيتها فوقو ومسحته بالبرودوي هذا بالشيفونه ناشفه، ومن بعد نعاودلو بتاع الزجاج. ونصحكم ثاني نصيحه البنات، الوحده كي ديروا في الصالون تاعكم، انا صبيغه دايرتها بلون، انا جو بريفير لو بلون، والوحده كي دير صالون تاعها ما تكثروش القش، باسكو كل ما تكثروا القش مالغري القش تاعكم يكون شباب ويكون بيان يكون غالي، بصح ما تبانش الجماليه تاعو كي يكون صالون صغير. وحده كي يكون عندها صالون صغير سورتو لي زابارتمون ميم صالون كبير، ديروا قيس ما تعمروش الصالون تاعكم، ما تشارجيوهش باش تبان الجمال تاع القش تاعكم، باش تبان لا ديكو تاعكم، باش تبان الحاله مرتبه مستفه. باسكو كي يكون القش فوتاي لاصق في فوتاي، كرسي لاصق في كرسي، لي طابل بزاف، ما راحش يبان لكم الصالون شباب، وما راهيش راح تبان لكم لا ديكو تاعكم. الصالون كي يكون مفروز، انا وحده ما نحبش القش، ما نحبش نكثر القش بزاف في الصالون تاعي ولا في داري اون جينيرال، ما نحبش نكثر كل حاجه في بلاصتها، باسكو كل ما تكثروا كل ما تصمت الحاله. كما كتشوفوا البنات هذا بلاطو ميغوار، كومونديتو عند واحد طفله عندها باج فيسبوك، دونك نخليها لكم، هي ادي كرياسيون. هذا خدمته لي 1000 دينار، تخدم مع فايس بزاف شابين، خدمته لي هذا 1000 دينار، ودير لكم لا ليفريزون ا دوميسيل. هذا مكان البنات كما كتشوفوا، مسحت كامل لابوسيير، مسحت الغبره، ومن بعد جوزت النشافه، رتبت الصالون تاعي. وثاني هذا لو برودوي هذا تاع الافرشه، معطر الافرشه، كي نكمل انا نخمل كاع نسيق نديروه في الفرش تاعكم، يخلي لكم واحد الريحه طوب. واو، نديرو مام في الغيدو، نديرو في البلعاني، غلقت لكم البنات لي غيدو باش نقدر نصور، باش باسكو الشمس كانت ضاربه. قلت لكم ان هذاك معطر الافرشه نديرو في الصالون تاعي، في لي كوسان، نديرو في الغيدو، نديرو كامل باش يخلي لي ريحه شابه. كما كتشوفوا البنات لو بلافون تاعي مانيش دايره لي لوستر، باسكو ما نحبش لي لوستر، جو سوي كونتر لي لوستر يلقطوا لا بوسيير، يلقطوا الوسخ، يلقطوا، اني دايره دي سبوت. هذا مكان كما كتشوفوا الصالون تاعي ماهوش شارجي، قيسوا روحو. وكما قلت لكم انا الصالون تاعي ما يتوسخليش بزاف، باسكو ما نريحوش فيه، كاين بيت قعاد وين الدراري يلعبوا، باسكو اللي عندها دراري يجوا يتوشيو الحيط، يسودوا لك الحيط، يسودوا لك المبل، يسودوا لك كلش. انا دايره بيت قعاد وحدها للدراري يديروا رايهم فيها، ودايره الصالون تاعي وحده غلقاتو، غير يكونوا دي زانفيتي ولا تكون عندي انيفرسير تاع الدراري ولا كاش حاجه نقعدوا فيه، ولا مناسبه عواشر نفتحوا. وعندي وثاني لي طابي بدات الى روماركيتو، مانيش نفرشها طابي باسكو انا في الصيف نرفد لي طابي يوميا، مع الحشيه نجوز نشافه، ما نبقاش نرفد في الطابي ثقيل ونعاود نحطوه كامل. هذه هي البنات لا فيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله لا ديكو تاع داري تعجبكم، صالوني المتواضع ان شاء الله يا ربي يعجبكم. لا عجبتكم لا فيديو البنات ما تنساوش ديروا لي جام، تابونيو في لاشين وتبارطاجيو لي مع احبابكم، وما تنساونيش البنات بلي كومونتير، خلوا لي كومونتير شباب كيما نتوما من تحت، نقولكم تهلاو لي بزاف في رواحكم، تهلاو في صحتكم، احترموا التدابير الوقائيه، ما تخرجوش بزاف، ما تروحوش وين الغاشي، لي بافيت جالما. هذه نصيحتي ليكم خياتي، نقولكم تهلاو في رواحكم بزاف البنات، وسلام.